أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة. حلقتنا اليوم تحمل عنوانا يثير القلق والخوف في آن واحد: الزلزال العظيم القادم. أكثر من 400 هزة أرضية متتالية تضرب بحر إيجا بين تركيا واليونان خلال 86 ساعة فقط. هل نحن على أعتاب كارثة كبرى قد تغير وجه المنطقة؟ دعونا نغوص في التفاصيل المخيفة. جزيرة سانتوريني الساحرة التي لطالما كانت وجهة سياحية عالمية يقصدها أكثر من 3 ملايين زائر سنويا، تحولت إلى بؤرة للرعب والذعر خلال الأيام الأخيرة. الهزات الأرضية هنا ليست مجرد اهتزازات خفيفة، بل بلغت قوتها ذروتها عند 4.9 درجة على مقياس ريختر ظهر يوم الاثنين. قبلها سجلت هزات أخرى بقوة 4.1 و4.5 درجات صباح الأحد. وفقا لمعهد الجيوفيزياء في جامعة أثينا، الأمر لا يتعلق بنشاط بركاني كما قد يعتقد البعض، وإنما بتحركات تكتونية عميقة تحت سطح الأرض. هذا التفصيل وحده كاف لإثارة القلق، لأن النشاط التكتوني قد يستمر لفترة أطول وبطريقة أكثر خطورة. مع تصاعد الهزات الأرضية بدأت حالة من الهلع تنتشر بين السكان والزوار. يوم الأحد وحده غادر أكثر من 2400 شخص الجزيرة على متن العبارة بلو ستار خيوس، تاركين وراءهم منازلهم وممتلكاتهم وسط طوابير طويلة أمام وكالات السفر. العديد من الأشخاص أمضوا الليل في سياراتهم أو في مناطق مفتوحة صنفتها السلطات على أنها آمنة. هل نحن أمام كارثة وشيكة؟ السلطات اليونانية سارعت إلى اتخاذ إجراءات احترازية، فأغلقت المدارس في سانتوريني والجزر المجاورة حتى يوم الجمعة، كما نصحت السكان بتجنب التجمعات في الأماكن المغلقة، الابتعاد عن المباني المهجورة والموانئ، وتفريغ حمامات السباحة من المياه. ما يزيد الأمور رعبا هو تأكيد العلماء أن هذه الهزات مثل مجرد ظاهرة عابرة. بعض الخبراء يشون أن تكون المقدمات لزلزال مدمر بقوة تصل إلى 6 درجات على مقياس ريختر. ورغم أن هذا الرقم قد يبدو صغيرا مقارنة بالكوارث الكبرى، فإنه كاف لإحداث أضرار جسيمة خاصة في منطقة مكتظة بالسكان والزوار. هذه الظاهرة الجيولوجية لا تقتصر على الأراضي اليونانية فقط، بل تمتد تداعياتها إلى تركيا أيضا. سجلت الأراضي التركية عشرات الهزات التي شعر بها السكان، رغم أن معظمها كان ضعيفا ولم يتجاوز 4.4 درجات. مع ذلك فإن استمرار هذا النشاط الزلزالي في منطقة بحر إيجا يشير إلى أن الخطر لم ينتهي بعد. ماذا لو كان العلماء المحذرون على حق؟ تخيلوا لحظة واحدة أن كل هذه الهزات المتتالية ليست سوى مقدمة لزلزال عظيم بقوة مدمرة تفوق كل التوقعات. هل يمكن أن تنهار جزيرة سانتوريني بالكامل؟ هل ستشهد المنطقة موجات تسونامي قد تضرب السواحل اليونانية والتركية؟ رئيس الوزراء اليوناني كيرياكوس ميتسوتاكيس حاول تهدئة الأوضاع، داعيا السكان إلى التحلي بالهدوء، لكنه في الوقت ذاته وصف هذه الظاهرة بأنها مكثفة للغاية، مما يشير إلى أن السلطات نفسها ليست متأكدة مما سيحدث لاحقا. أصدقائي، نحن أمام ظاهرة جيولوجية خطيرة قد تكون لها تداعيات كارثية. سنتابع هذه الظاهرة عن كثب، وسأوفيكم بأي مستجدات أو فيديوهات حقيقية توضح الوضع الميداني. حتى ذلك الحين أطلب منكم البقاء متيقظين، التفكير بعقلانية، ودعمنا من خلال الاشتراك في القناة، تفعيل زر الجرس، والإعجاب بالفيديو لنشر الوعي. دمتم سالمين، وإلى لقاء قريب في حلقة جديدة. نسأل الله السلامة للجميع.